استغل الرئيس الجزائري مناسبة انتخاب أمين عام جديد لجبهة البوليساريو الانفصالية ليجدد موقف بلاده العدائي الذي يستهدف وحدة أراضي المغرب وسيادته على الصحراء، وذلك بالتأكيد على دعم بلاده جمهورية الوهم في مشروعها التخريبي في المنطقة، مبرزا أن بلاده لن تتخلى عن الصحراء على حد تعبيره. وقال في خطاب ألقاه في افتتاح اجتماع ولاة الحكومة: لن نتخلى عن القضية الصحراوية مهما كان الثمن، وهو ما يعتبر استفزازا للمغرب والمغاربة. وفي سياق ربطه بين القضية الفلسطينية والصحراء، قال الرئيس الجزائري إن بلاده لن تتخلى عن فلسطين، وأوضح أن القضية الفلسطينية كانت وما زالت من الثوابت الجزائرية منذ عهد الرئيس الراحل هواري بومدين. وبخصوص قضية الصحراء المغربية، قال الرئيس الجزائري: الأمر متروك للصحراويين ليقرروا، مردفا بأن الصحراويين يجب أن يقرروا ماذا يريدون أن يكونوا، ملمحا إلى دعم بلاده لاستفتاء تقرير المصير في المنطقة، سواء كان ينبغي أن يكونوا مغاربة أو موريتانيين، فالقرار متروك للصحراويين أنفسهم. على أي حال لن يكونوا جزائريين، يقول الرئيس الجزائري. كما جرت منذ وصول عبد المجيد تبون إلى الرئاسة الجزائرية، لم يخرج خطاب قصر المرادية عن متلازمة العداء ضد المغرب، وزاد الأمر بعد الاعتراف الأمريكي بالسيادة المغربية على أقاليمه الصحراوية، واستئناف العلاقات المغربية الإسرائيلية، ثم تقدم الموقفين الألماني والإسباني من الصحراء. لا تنسوا دعمنا بالضغط على زر لايك وإعجاب مع تفعيل الجرس لتكونوا أول من يتوصل بالخبر.